يا برج الجوزاء، شهر إبريل داخل بقوة ليك ومعاه طاقة جديدة هتحرك برج الجوزاء في كل الاتجاهات. هل بقى انت مستعد تستغل الفرصة اللي جاية؟ وهل عندك الجرأة انك تخوض تجارب مختلفة؟ لو عايز تعرف كل التفاصيل تابع معايا حلقة النهاردة. الأسبوع ده يا جوزاء هيكون مليان أفكار جديدة وتطورات سريعة، وهتحس انك عايز تجرب حاجات مختلفة وتخرج عن الروتين المعتاد. عندك فرص قوية إنك تطور من نفسك، لكن في نفس الوقت محتاج تخلي بالك من التردد والتشتت. عندك نشاط عالي وإبداع في التفكير، وكمان فرص جديدة هتظهر في الشغل والعلاقات، وطاقة اجتماعية هتخليك محط الأنظار. بس خد بالك، ممكن تحس بعدم الاستقرار أو التردد في اتخاذ القرارات. محتاج كمان تركز أكتر وما تشتتش نفسك بين كذا حاجة. تواصلك مع الآخرين يا جوزاء محتاج يكون واضح عشان ما يحصلش سوء تفاهم. يا جوزاء، استغل طاقتك الإبداعية وخليك جريء في قراراتك خلال الأسبوع، وحدد أولوياتك وما تضيعش وقتك في تفاصيل مش مهمة. أما بالنسبة للعمل، فالأسبوع ده هيكون مليان فرص جديدة. ممكن تلاقي نفسك بتفكر في تغيير أو تطوير حاجة مهمة في حياتك المهنية. لو شغلك مستقر يا جوزاء، عندك أفكار قوية ممكن تساعدك تحقق نجاح أكبر. تواصلك مع زمايلك هيكون مفتاح نجاحك. ممكن يكون في عرض جديد أو فرصة سفر متعلقة بالشغل. أما لو أنت كنت بتدور على شغل يا جوزاء، فعندك فرص قوية، بس محتاج تكون محدد في اختياراتك. المقابلات المهنية هتكون ناجحة لو كنت واثق في نفسك. أما بالنسبة لوضعك المالي فهو مستقر، لكن بلاش تصرف على حاجات مش ضرورية. ممكن يكون في مكسب مش متوقع، لكن حاول تستثمره بحكمة. يا جوزاء، فكر كويس قبل ما تاخد قرارات مالية كبيرة، واستغل أي فرصة تجيلك، بس خليك واقعي في اختياراتك. أما بقى بالنسبة للصحة والطاقة، فطاقتك عالية جدا الأسبوع ده، لكن محتاجة منك تدي لنفسك وقت للراحة عشان ما تحسش بالإرهاق. يا جوزاء، اهتم الأسبوع ده بتنظيم نومك عشان تحافظ على تركيزك. الرياضة كمان هتساعدك تحافظ على نشاطك العقلي والجسدي. جرب الاسترخاء أو التأمل لو حسيت بتوتر. يا جوزاء، ما تخليش عقلك يفضل شغال طول الوقت، وخد وقت للراحة. أما بالنسبة لفقرة الحب والعلاقات، فلو كنت مرتبط يا جوزاء، علاقتك بشريك حياتك هتكون حيوية، لكن محتاجة منك توازن. حاول تكون صريح في مشاعرك وما تتهربش من المواجهة. الأسبوع ده وقت مناسب إنك تضيف لمسات جديدة للعلاقة وكسر الروتين. أما بقى لو أنت كنت عازب، فعندك فرص إنك تقابل أشخاص جدد ممكن يكون ليهم تأثير كبير عليك. جاذبيتك الأسبوع ده يا جوزاء عالية جدا، فاستغل ده بحكمة. يا جوزاء، استمتع باللحظة وما تخليش التوقعات العالية تضغط عليك. الأسبوع الأول من إبريل هيكون مليان أفكار جديدة، فرص قوية، وتطورات سريعة. المهم إنك تركز على أهدافك وما تسيبش نفسك للتشتت. وبكده نكون خلصنا مع بعض توقعات الأسبوع الأول من شهر إبريل 2025. لو عجبك الفيديو، ما تنساش اللايك والشير وبعته لصديقك الجوزاء عشان يعرف ايه اللي مستنيه الأسبوع ده. أشوفكم في حلقة جديدة من نجمة وبرج. باي باي.